الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اللہ اکبر. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه. اللهم أدخله جنة الفردوس. اللهم أدخله جنة الفردوس. اللهم أدخله جنة الفردوس وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر لأبيه. اللهم اغفر لأبيه. اللهم اغفر لأبيه. اللهم اغفر لأبيه. اللهم اغفر لي. اللهم أجره من النار. اللهم أجره من النار. اللهم أجره من النار. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه
وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم أدخله جنة الفردوس. اللهم أدخله جنة الفردوس. اللهم أدخله جنة الفردوس وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه وادخله جنة الفردوس وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Thank you.